تخيل لو كل الظروف ضدك وأمنياتك بعيدة المنال، عليك اختيار الرفيق الصحيح لأنها لا تتحقق بالبخت. اهدى يا استحبست احبسنا، انا مع حريمي. اديني حقي وفلوسي يا معلم عشان ما نزعلش من بعض. يا باشا انا عايز اعرف انا هنا بعمل ايه. عليك قضية وهتترحل بكره على النيابة. منو اللي حاطنا في باله؟ معقولة ما شافه؟ ترى لاعيبك انكشفت، تدري ايش راح اسوي فيك؟ والله لف وتنكيف والله والاسم والله. الله لا يوفقه. اهلا بالفوز، هلا بالشيخ، هلا ابو طير يا حبيبي، انا مطرب مهم. انا اقول لك امك بتشتغل تندل، يعني التنديل اللي يبرك فوق راسك قول امين. خير خير من الله بيجيك. شنو رجع الباجي خالي حبيبي؟ 20 دينار شو تسوي بهالوقت الحين؟ انا في أكتوبر عيش الدراما معنا على الظفرة.